في فرق كبير بين راجل ساب مراته عشان العلاقة نفسها انتهت وبين راجل سابها بعد ما وقفت جنبه في أسوأ أيامه. مش بنتكلم عن الطلاق بشكل عام، احنا بنتكلم عن مشهد معين، مشهد بيتكرر كتير. ست أمنت براجل وهو مكسور، شالته وهو واقع، صدقته وهو مش مصدق نفسه، وبعد ما الدنيا ابتسمت له كانت هي أول حاجة قرر يسيبها. والسؤال اللي بيطارد ناس كتير، ازاي إنسان يسيب أكتر شخص عرف حقيقته وحبه رغم الحقيقة دي؟ الناس غالبا بتفتكر ان السبب بيكون ان الراجل اتغير او اتغر او لقى واحدة احسن. اوقات ده بيكون صحيح، لكن في حالات كتير جدا اللي بيحصل اعمق بكتير من مجرد خيانة او غرور. اللي بيحصل ان النجاح احيانا بيطلع حاجات كتير كانت مستخبية جوه الانسان من زمان. النجاح مش دايما بيغير الشخصية، ساعات بيكشفها. تخيل معايا راجل كان بيمر فترة صعبة، شغله واقع، فلوسه قليلة، ثقته بنفسه مهزوزة، وحاسس انه فاشل. في الوقت ده الست اللي معاه كانت شايفاه بكل تفاصيله، شافت دموعه، شافت خوفه، شافت لحظات عجزه، وكانت موجودة. فضلت تقول له انت هتقوم، وكانت هي اول واحدة تصدقه قبل ما هو يصدق نفسه. ولما قام المفروض منطقيا اتمسك بيها اكتر، لكن مع بعض الرجالة بيحصل العكس تماما. وده ليه بقى؟ لان الانسان مش بيتعامل مع ذكرياته بعقله بس، بيتعامل معاها بمشاعره. وكل مرة الراجل ده يبص لمراته مش بيشوف بس الست اللي حبته، هو كمان بيشوف النسخة القديمة من نفسه، النسخة الضعيفة المهزوزة اللي كان بيكرهها. وهنا بنوصل للنقطة اللي ناس كتير جدا مش بتاخد بالها منها. الزوجة شافت الراجل في أضعف لحظات، شافته وهو خايف، شافته وهو محتاج مساعدتها، شافته وهو تايه ومش عارف يرجع، وهي اللي انقذته. ودي مشكله الراجل اللي جاي يثبت نفسه انه بطل وما بيغلبوش حاجه. ازاي تعيش مع واحده كل ما تبص في وشها تفتكر انها هي اللي طلعتك من الزنقه؟ ازاي تحب واحده وجودها هو دليل على انك كنت ضعيف ومحتاج حد ينقذك؟ النرجسيه الذكوريه الجريحه ما بتستحملش فكره ان الانثى هي اللي انقذت البطل، فالحل بالنسبه له ان يقتل ذكرى الانقاذ، يمحي الشاهد الوحيد على ضعفه، يسيبها ويبعد عنها عشان ما يشوفهاش تاني، عشان ما يفتكرش انه من غيرها كان ضاع. وده مش معناه ان كل راجل بيسيب مراته نرجسي، لكن النمط ده موجود فعلا. وعلم النفس اتكلم عن حاجه اسمها العار. في ناس بدل ما تتصالح مع لحظه ضعفها بتحاول تمحي اي حد يفكرها بيها، كأن المشكله مش في الذكرى، المشكله في الشاهد على الذكرى. عشان كده بتلاقيه بيبدا حياه جديده مع واحده تانية، واحده ما تعرفش عنه حاجه. بالنسبه لها هو الراجل الناجح الواثق اللي عمره ما وقع. هي ما شافتوش وهو بيستلف فلوس، ولا هو بيفشل، ولا هو بيقعد الليل كله قلقان. مع الست الجديده يقدر يعيد كتابه تاريخه، بيخلق نسخة مثالية من نفسه. أما مراته الأولى فهي الوحيدة اللي تعرف الحقيقة كاملة. وده يفصل ليه بعض الرجالة بعد النجاح بيتغيروا بشكل مفاجئ. اللبس يتغير، طريقة الكلام تتغير، الدائرة الاجتماعية تتغير، وأحيانا الزوجة نفسها تبقى آخر حاجة تربطه بالماضي اللي هو بيحاول يهرب منه. لكن في سبب تاني مرتبط بالمجتمع. احنا للأسف عايشين في ثقافة أوقات بتربط قيمة الراجل بإنجازاته. طول ما هو فاشل بيحس إنه أقل من غيره، وأول ما ينجح بيحس إنه لازم يثبت نجاحه ده في كل حاجة، عربية أغلى، بيت أكبر، وأحيانا زوجة أجمل أو أصغر. كأن الإنسان بقى بيتعامل مع الناس على إنهم رموز للمكانة الاجتماعية، مش بشر شاركوه عمرهم. المشكلة إن الراجل اللي بيفكر بالطريقة دي بيكون نسي أهم حاجة، إن الست اللي وقفت جنبه وهي شايفة ضعفه كانت بتحبه هو مش صورته. أما الست اللي عرفته بعد النجاح فهي غالبا عرفت النسخة اللي هو اختار يعرضها عليها، ودي مسافة كبيرة جدا. الغريب بقى إن الراجل اللي بيهرب من الماضي عمره ما بيهرب فعلا، لانه مهما غير الوجوه هيصحى في يوم يكتشف ان المشكله ما كانش في الست الاولى، المشكله كانت في احساسه هو بالضعف. وده احساس بيفضل جواه مهما حاول يدفنه. وعشان كده كتير من العلاقات اللي بدات بعد النجاح بتنتهي بنفس الطريقه، لان الشخص اللي كان بيجري من ذكرى هيلاقي نفسه بعد شويه بيجري من ذكرى جديده. هو ما حلش ازمته، هو غير الشاهد عليها بس. لكن لازم نقول الحقيقه كامله، لان الظلم برضه وحش. مش كل راجل بيعمل كده. في رجاله نجاحهم بيخليهم اكثر وفاء، كل ما بيكبروا بيفتكروا اكتر مين اللي كان واقف جنبهم. كل انجاز بيحققوه بيشوفوا فيه تعب زوجاتهم، وكل خطوه لقدام تبقى سبب انهم يتمسكوا بيهم اكتر، مش يبعدوا عنهم. الفرق بين النوعين مش الفلوس ولا الشهره ولا النجاح، الفرق ان واحد بيتصالح مع ضعفه وواحد بيهرب منه. اللي بيتصالح مع ضعفه عمره ما هيتكسف من الانسان اللي شافه وهو مكسور، بالعكس هيعتبر وجوده دليل على رحله عاشها واتعلم منها. اما اللي بيهرب من ضعفه فهيدفع ثمن الهروب ده طول عمره، لان كل ما يقابل حد يعرف حقيقته هيحاول يهرب
فكل ما يبدا حياه جديده هيبقى محتاج يمثل دور جديد. وفي النهايه يمكن اكتر حاجه مؤلمه في القصه دي ان الزوجه غالبا بتفتكر انها خسرت لانها كانت اقل من غيرها، بس الحقيقه في اوقات كتير بتكون العكس تماما، هي خسرت لانها كانت الوحيده اللي عرفت الحقيقه كلها، كانت الوحيده اللي شافت الانسان قبل ما يلبس قناع النجاح. وفي ناس بدل ما يشكروا اللي شاف رحلتهم بيقرروا يمحوا كل شاهد عليها. انسان ممكن يغير بيته ويغير زوجته ويغير اسمه وغير حياته كلها، لكن مستحيل يغير ماضيه، ولو فضل يعتبر ضعفه عار هيفضل طول عمره بيهرب من نفسه، لان اخطر شاهد على ضعفه مش زوجته الاولى، اخطر شاهد هو ضميره، ده مفيش انسان يقدر يسيبه يمشي. وانا جاي عشان اقول لك الضلمه. سلام.